أهلا بالحبايب، إيش أخباركم؟ وأخيرا إجا فيديو أنيميشن اللي كنتوا تستنون. واليوم راح أحكي لكم قصتي اللي صارت معي واللي كانت درس لي وأخذت فيه كتير أفكار وحابة أشاركها معكم. راح أحكي لكم قصتي مع التنمر اللي مريت بيه بسبب إني كنت شوي ثخينة. بس قبل ما أبتدي أتمنى اللي حبايبين لكم ومشتركين إنكم تشتركوا في القناة وتفعلون الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويلا بينا. منذ إني كنت صغيرة أتذكر كان وزني شوي زايد، وكان في أولاد وبنات لما كنت أدرس بالتعليم الأولي يقعدون ينادوني بأسماء، حتى أنهم كانوا ألفوا أغنية علي وعلى وزني. أتذكر هذا الشيء الآن والله بضحك عليه كتير. يعني شوفوا كيف كان عقل الصغير يعمل، كان الكل مبدع. المهم زي ما قلت ما كان عندي أي مشكلة مع نفسي. حتى لما كنت في التعليم الثانوي كان في بنات يعني ينادوني بالبنت التخينة وكذا وكذا، ولكن هذا ما كان يأثر كتير فيني. يعني كنت أحس بشوية عدم ثقة، لكن مو لحد أني أفكر أذي نفسي ولا أتهور. لحين طلعت أدرس بالجامعة. انتوا تعرفون ان الجامعة مش مثل الثانوية او المدرسة، ففي هناك اختلاف كبير حتى في طريقتنا في التفكير والتعامل، بتختلف لما بنروح للجامعة. انا لما دخلت الجامعة صرت انتبه كتير لكلام الناس وتقييمهم لي. يعني اذا حد شكرني افرح، ولو حد قال كلمة مو حلوة علي ابقى شهور افكر فيها، ما ادري ايش كان، واش كان فيني مراهقة متأخرة ولا شنو، لاني انا اللي اعرف هذا يكون بالثانوية مو بالجامعة. وفي يوم كنت أنا والبنات قاعدين نستنى قدام باب المدرج، وكان الكل مجتمع، يعني بنات وأولاد، ننتظر لحين يجي الأستاذ عشان نبتدي الدرس. وإحنا قاعدين بدينا إحنا البنات نتكلمون عن الحميات الغذائية ووزن الممثلات والعارضات الأزياء وكذا. فأنا كنت أعطي رأيي وأتبادل أطراف الحديث، لحين إجت بنت تدرس معي، ما أبغى أقول اسمها الحقيقي، نسموها جهينة. فقامت قدام الكل تقول لي انت تخينة كتير، واللي قال لك مو هيك بيكذب عليك. في بنات يبغون مثل وزنك، بس انا اشوف انه مو جميل، ما بيخلي ولا لبسات يجي مع الشخص، تتبينين حجمك كبير. انا ما ادري اذا مو كانت تقصد، بس انا حسيتها اهانة، خصوصا ان الكل كان يسمع، خصوصا لما شفت كان في ناس يضحكون. فحسيت بإحراج، وكنت أبغى فقط كيف إني أختفي أو cover up myself، لأني انحرجت من وزني كتير. رجعت لي البيت وأنا مستاءة ومراضي على نفسي، فقمت أشوف نفسي بالمرآة وأقول عندها حق، شوف كيف أبدو غوريلا. وكنت بالليل ما أنام، أبقى أفكر في حياتي، لحين أقول حياتي كئيبة وإن السعادة راح ألاقيها إذا فقدت وزن كتير. وصرت مثل اللي أشوف في السوشيال ميديا، وقعدت أتحسر على نفسي وأعاتبها. حين إجا اليوم اللي قمت فيه وقررت وقلت أنا راح أبدأ التغيير، ورحلة التغيير راح تبدأ من اليوم. أنا راح أبدأ أعمل حمية غذائية وأعمل رياضة وأفقد كل الوزن وفي أقرب وقت ممكن. فقمت شايلة الفون وأبحث في اليوتيوب على أفكار وفيديوهات كيف إنك تنقصين الوزن في 10 أيام فقط. والفكرة يعني كانت سيطرت علي، فما بقيت أعرف مين الصحيح ولا الخطأ. وأتذكر إني وجدت بنت قالت إنها ابتدت يعني تأكل فقط سيريالز في اليوم وفقدت وزن، وشفت النتيجة يعني قبل وبعد. وقمت قايلة إني لازم أعمل مثلها، وصرت أخاف من الأكل، وأصبحت وجبتي لليوم كله ما توكل حتى بعوضة، فقط نصف توست عليه شوية زبدة ونصف طماطم و3 دواور خيار وفاكهة على حسب المتواجد فقط. ما أقول لكم على الرياضة المتهورة اللي كنت أعمل من 3 لحد 5 ساعات في اليوم فقط رياضة، وعلى بطن يعني فاضي جوع. فأصبحت أحس بإرهاق شديد كل يوم، وأحس بجوع شديد، يعني أشوف الأكل وأخاف منه، ما أقدر أقرب ليه. فأقول في نفسي لو أكلت لقمة واحدة كل الوزن راح يعود وراح أتخن من جديد. وما أقول لكم على المزاج، يعني أصبح مزاجي متعصبة كتير. كان اللي بيجي يكلمني في البيت أتعصب وأقعد أصرخ وما أدري شنو، يعني زي ما نقول إني هذاك الجوع بدأ يأثر حتى في عقلي، يعني ما بقيت أستحمل ولا حد. وفي ديك الفترة كانت فترة امتحانات نهاية دورة الجامعة،
ورغم اني كنت احضر للامتحانات، الا انه لما كنت امشي للامتحان الاقي دماغي ميت، ما فيه ولا معلومة، فارغ، واقعد في الامتحان ابكي. فبقيت على هذا الحال مدة 3 أشهر، وفقدت كتير وزن لكن بشكل مو صحي. كنت دايما لوني شاحب وأحس بإرهاق، وأصبحت أشوف بصورة غير واضحة. وفي يوم وأنا رايحة من الجامعة مريت قرب المقصف، وما أقول لكم كانت طالعة ريحة بطاطس وأكل تشهي. وفي ديك اللحظة حسيت بدوار وقشعريرة، وبطني بدأ يوجعني كتير، لأني كان جسمي ثعب ومل مل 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 كتير. ومثل ما تقول إني هديك ريحة البطاطس زي نقول فاقت ضميري. الله، ما أحلاها ريحة بطاطس، ريحة أكل وريحة نعمة. وقمت رايحة جري للبيت، ورحت أطلب أمي إنها تعمل لي بطاطس وكل اللي نفسي فيه. قمت واكلة الأكل كله، وعدت أكل بشراهة. والمضحك في هذا كله وزني رجع كامله في أقل من شهر، لأنه طبيعي أنا كنت نقصت الوزن بطريقة مو صحية، أكيد راح يرجع الوزن كله وفي وقت قصير جدا. زي ما نقصت في وقت قصير رجع في وقت قصير. لذلك لازم الواحد لأنه يفكر مليح قبل ما يعمل أي شيء. إذا حدا كان يبي ينقص وزن، ما يقوم يعدي بجسمه، ولا يقوم يعمل كل اللي يشوفه في السوشيال ميديا واللي يشوفوه في اليوتيوب. لا، إذا حابين انقصون بشكل طبيعي وبشكل صحي. لا تعذبون نفسكم وتبدوا تاخذون قرارات مو صحية. سيروا مع جسمكم شوية شوية، لأن التغيير مو يجي دفعة واحدة، لازم شوي شوي. زي ما قلت، لا تضيقون في السوشيال ميديا، مش كل اللي فيها صحيح. هذه كانت تجربتي مع الوزن الزائد ومع الحميات الغذائية اللي مو صحية. أتمنى أنكم تاخذوا منها درس، وديروا في بالكم أنكم لا تخلون أي حد يحسسكم بأنكم مجبلين، زي ما قلت في الفيديوهات السابقة، خصوصا في فيديو حب الشباب ومشكل حب الشباب. حبوا نفسكم، ولا حابين تغيرون شيء، أول شيء تعملوا أنكم تحبوا نفسكم في الحاضر، ولا تنتظرون تقولون أن السعادة راح تكون لما أعمل كذا ولا أعمل كذا ولا أعمل كذا. أنا تمنيت لو كان حد قال لي هاي الكلام لما كنت أبغى أعمل هذه الحمية الصحية قلت لكم عليها، لكن الحمد لله أخذت أنا تجربة وهاني بشاركها معاكم. حين خلص فيديو اليوم، أتمنى أن القصة تكون عجبتكم وأنكم أخذتوا منها درس، وأشوفكم إن شاء الله في الفيديو الجاي. أنا ونجاة أكيد.